شكون اللي عمرو سمع بالطاجين المدربل المراكشي بالدجاج البلدي؟ انا هنا ابتكرت فيه شوية ونعطيكم واحد الحلة جديدة على الشوايه بالطريقة ديالي انا. جا بنين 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 بزاف هاد الطاجين هذا معسل، شي حاجة ولا اروع. تبعوا معايا الطريقة. اول حاجة غنبدا بها بسم الله وهي غادي نشد الثومه. هنا راه كاين واحد تقريبا واحد جوج ريوس ديال الثومه والربيع. عندي هنا القزبر والمعدنوس، الا عندكم frais ديروهم ولا congelé اللي كان. وغادي نبدا التوابل. عندي هنا الملحة وعندي واحد نص معلقه نتاع الابزار، الخرقوم البلدي تقريبا حتى هو واحد نص معلقه، سكينجبير، وضروري مسكينجبير مع الدجاج، انه الدجاج. وهذه التحميره انا غنزيدها، كاين اللي ما كيزيدهاش، كتعجبني مع الدجاج البلدي، كتعطي واحد ال couleur زايد نغيزه. وهذا الزعفران الشعرة اللي متوفر عنده يديرو، ما كاينش غندير واحد الضامه نتاع الزعفران. درتو هنا مع شوية د الماء يطرخها واحد شوية، وغادي نضيفو ها la marinade ديالنا واجدة حاضره ناضره، نديرها جانبا. وغادي نجيب دابا هاد الدجاجة هادي البلدية. الدجاج البلدي راه ماشي هو الدجاج الرومي، راه ماشي كيف كيف، هذا بوحدو، اللذة ديالو بوحدو، والعظم ديالو قاصح وطيابو بوحدو. غادي نخلط هاد la marinade يا خليطي او حركي، وغادي نشد هاد الدجيجه هادي وغنقطعها هاكا، الفخاد بوحدهم، الجنيحات بوحدهم، وغادي نزيدها في هاد la marinade. هادو بعض المرات تقولوا لي راه الريش في الدجاج، راه ماشي الريش هذا، هادو راه دوك les nerfs اللي تيكونوا لتحت جهة الفخذ. وهنا راه كاين الدجاج الصفر والدجاج الابيض. بعض المرات كتجيب الدجاجة راه مدوزه سيمانه عند مول الدجاج، يعني كتكون ال couleur ديالها بدات تتبهت، واخا تغسلها، واخا ماشي غير تغسلها، كتبقى فيها واحد شوية ديال هذا، ولكن كنطيبوا داكشي اللي كاين. المهم عطيوها غير المذاق. المهم هادي بصيله، شديت واحد البصله وقطعتها en petits dés، وغادي نزيدها على هاد la marinade داكشي اللي بقى لنا. 3 المعلقات كبار تقريبا نتاع الزويته البلدية، زيت الزيتون. وغادي نقلي دابا هاد البصيله هادي كما كتشوفوا معنا هنا، ومن بعد غنزيد هاد الدجاج هذاك شوية نتاع le jus نتاع la marinade غنزيدوه هكا من الفوق، وغنسد على هاد الطاجين هذا كما شفتوا في الغاز. في هاد المرحلة هادي راني مشيت دابا كنشعل المجمر la braise، باش غادي يكمل طيابو غا بالمهل وغير بالعقل. هنا دابا غير باش نربح الوقت درتو على الغاز هكا باش كيتحمر كيتشحر هكا واحد شي شوية، لقاش ما كانش عندي الوقت، كانت تقريبا 7 العشية وبغينا نتعشاو. mais الا درناه في la braise راه ما يطيب حتى كما كتعرفوا الدجاج البلدي كياخذ شوية الوقت في الطياب ديالو الا عطيناه المهل. هنا زربت عليه، درتو شوية هكا في الغاز تقريبا واحد 15 دقيقة غير تشحر هكا واحد شي شوية. زدت عليه دابا واحد 3 د البصلات كبار هكا من الفوق، وعاد غادي نديه للمجمر، بعد ما هذاك الفاخر غادي يزند. البصيله زدناها، هذا la cannelle، عود، هنا راه عود، تقدروا ديروا واحد نص معلقه en poudre، الا ما كانش عندكم هذا ديال العود، تيعطي واحد المذاق. يعني اش ماشي نقول لكم، هاد الطاجين هذا جا خطير، ثقوا بيا جا بنين بزاف. كما فايت لي راني شاركت معكم هاد ال cheminée هذا فين كنشعلوا الفاخر، خديته من امازون، غادي نخلي لكم عاوتاني le lien اللي بغاة. بالشوايه ديالو la marque Weber، احسن ما كاين في الشوايات، حتى هي غنخلي لكم le lien ديالها. مهم دابا درنا الطاجين يطيب، غادي نشد دابا واحد جوج نتاع الباذنجانات وغنحطهم هكا على la braise، و les courgettes حتى هما، والفلفله غادي نديرها ولكن ما غنستعملهاش في هاد الطاجين، غندير بها انا واحد الشليضه كانت عندي هكا في الثلاجة، غنزيدها حتى هي تحمر مع راساتها. وغتشوفوا معايا الطريقة ديال هاد الطاجين واش شحال تيجي بنين، ثقوا بيا. المدربل الاصيلي هو كنشدوا الباذنجان وكنشفوه، نديروه مع مليحة ونخليوه يرخي الماء ديالو ونشفوه ونقليوه في الزيت، كيجي مزيت داك الطاجين هذا. رخا واحد المذاق ديال الشوايه مع طابع الشوايه هكا، شي حاجة ولا اروع. هنا راه بدا تيلصق واحد شوية، حركته عطيته واحد شوية د الماء نغيزه باش مازال ما طابش الدجاج، وواحد نص حامضه مصيره والزيتون، الزيتون البلدي هكا من الفوق. وفي هذا الوقت هذا راه داك l'aubergine راه تا يطيب مع راساتو وتا ياخذ داك المذاق ديال المجمر. هنا راه طاب، كما شفتوا حيدت له ديك الجلدة ديالو هو، وهاد القريعه هادي حتى هي طابت، وغادي نشدوها ونحطو غير هكا. وراه هاد الطريقة هذه درتها وراه جات vraiment بنينه، صدقوني جربوها. المدربل تنديروا فيه الحمص، انا ما استعملتش الحمص، درت القرعة، جا بنين بنين بزاف. غادي ندير هاد القريعه هذه اللي راها طايبه، و l'aubergine حتى هو طايب، وغادي نسد على الطويجين دابا 5 دقائق غير باش داك الشيء يتعسل. وغنشد واحد المعيلقه وغنبدا نسقي، وغادي نسقي دابا هاد الطبق هذا، هاد الطويجين هذا. وها هو واجد حاضر ناضر، تقريبا ساعة وربع ديال الطياب حتى ساعة ونص الا كان la braise ديالكم غا بالعقل. وهاد الطويجين واجد، جا رائع وبنين. احتفظوا بهاد الوصفة هذه وجربوها وردوا عليا، قولوا لي كي جاكم هاد الطويجين هذا بهاد الطريقة اللي عطيتكم. جربتوه على الله هكا، يعني ما قليتش داك الزيوتات وهذا، درتو كلشي على la braise. وكنت وعدتكم غنعطيكم افكار ان شاء الله جديدة في هادشي نتاع la braise هكا ديال الشوايات الصيف هذا. ايوا اتهلاو، ايوا دوزو بخير. هاي والسلام عليكم.